أقيموا بني أمي صدور مطيكم، فإني إلى قوم سواكم لأميل. فقد حمت الحاجات والليل مقمر، وشدت لطيات مطايا وأرحل. وفي الأرض منأى للكريم عن الأذى، وفيها لمن خاف القلا متعزل. لعمرك ما بالأرض ضيق على امرئ سرى راغبا أو راهبا وهو يعقل. ولي دونكم أهل نسيد عملس، وأرقط زهلول وعرفاء جيئل. هم الأهل لا مستودع السر دائع لديهم، ولا الجاني بما جر يخذل. وكل أبي باسل غير أنني إذا عرضت أولى الطرائد أبسل. وإن مدت الأيدي إلى الزاد لم أكن بأعجلهم، إذ أجشع القوم أعجلوا. وما ذاك إلا بسطة عن تفضل عليهم، وكان الأفضل المتفضل. وإني كفاني فقد من ليس جازيا بحسن ولا في قربه متعلل. ثلاثة أصحاب فؤاد مشيع، وأبيض إصليط وصفراء عيطل. هتوف من الملس المتون يزينها، رصائع قد نيطت إليها ومحمل. إذا زل عنها السهم حنت كأنها مرزأة ثكلا ترن وتعول. ولست بمهياف يعش سوامه، مجدعة سقبانها وهي بهل. ولا جب إن أكهى مرب بعرسه يطالعها في شأنه كيف يفعل. ولا خرق هيق كأن فؤاده يضل به المكاء يعلو ويسفل. ولا خالف دارية متغزل يروح ويغدو داهنا يتكحل. ولست بعل شره دون خيره ألف إذا ما رعته اهتج أعزل. ولست بمحيان الظلام إذا نحت هدى الهوجل العس في يهماء هوجل. إذا الأمعز الصوان لاق مناسمي تطاير منه قادح ومفلل. أديم مطال الجوع حتى أميته، وأضرب عنه الذكر صفحا فأذهل. وأستف ترب الأرض كي لا يرى له علي من الطول امرؤ متطول. ولولا اجتناب الذأم لم يلف مشرب يعاش به إلا لدي ومأكل. ولكن نفسا مرة لا تقيم بي على الذام إلا ريثما أتحول. وأطوي على الخمص الحوايا كمن طوت خيوطة ماري تغار وتفتل. وأغدو على القوت الزهيد كما غدا أزل تهاداه التنائف أطحل. غدا طاويا يعارض الريح هافيا يخوت بأذناب الشعاب ويعسل. فلما لواه القوت من حيث أمه دعا فأجابته نظائر نحل. مهللة شيب الوجوه كأنها قداح بكفي ياسر تتقلقل. أو الخشرم المبعوث حثحث دبره محابض أرساهن شار معسل. مهرتة فوه كأن شدوقها شقوق العصي كالحات وبسل. فضج وضجت بالبراح كأنها وإياه نوح فوق علياء ثكل. وأغضى وأغضت وأتسى وأتست به مرامل عزاها وعزته مرمل. شكا وشكت ثم ارعوى بعد وارعوت
ولا الصبر إن لم ينفع الشكو أجمل. وفاءت باديات وكلها على نكظ مما يكاتم مجمل. وتشرب أسآر القطى الكدر بعدما سرت قربا أحناؤها تتصلصل. هممت وهمت وابتدرنا فأسدلت وشمر مني فارط متمهل. فوليت عنها وهي تكب لعقره تباشره منها ذقون وحوصل. كأن وغاها حجرتيه وحوله أضامم من سفل القبائل نزلوا. توافين من شتى إليه فضمها كما ضم أذواد الأصارم منهل. فعبت غشاشا ثم مرت كأنها مع الصبح ركب من أحاضة مجفل. وآلف وجه الأرض عند افتراشها بأهدأ تنبيه سلاسل قحل. وأعدل منحوظا كأن فصوصه كعاب دحاها لاعب فهي مثل. فإن تبتئس بالشنفراء أم قسطل فما اغتبطت بالشنفراء قبل أطول. طريد جنايات تياسمن لحمه عقيرته لأيها حز أول. تنام إذا ما نام يقضى عيونها حثاثا إلى مكروهه تتغلغل. وإلفهم مما تزال تعوده عيادا كحمى الربع أو هي أثقل. إذا وردت أصدرتها ثم إنها تثوب فتأتي من تحيت ومن علو. فإما تريني كابنة الرمل ضاحيا على رقة أحفى ولا أتسربل. فإني لمولى الصبر أجتاب بزه على مثل قلب السمع والحزم أفعل. وأعدم أحيانا وأغنى وإنما ينال الغنى ذو البعدة المتبذل. فلا جزع لخلة متكشف ولا مرح تحت الغنى تخيل. ولا تزدهي الأجهال حلمي ولا أرى سؤولا بأعقاب الأقاول أنمل. وليلة نحس يصطلي القوس ربها وأقطعه اللاتي بها يتنبل. دعست على غطش وبغش وصحبتي سعار وإرزيز ووجر وأفكل. فأيمت نسوانا وأيتمت ولدة وعدت كما أبدأت والليل أليل. وأصبح عني بالغميصاء جالسا فريقان مسؤول وآخر يسأل. فقالوا لقد هرت بليل كلابنا فقلنا أذئب عس أم عس فرعل. فلم تك إلا نبأة ثم هومت فقلنا قطات الريع أم ريع أجدل. فإن تك من جن لأبرح طارقا وإن تك إنسا ما كهلئس تفعل. ويوم من الشعرى يذوب لؤابه أفاعيه في رمضائه تتململ. نصبت له وجهي ولكن دونه ولا ستر إلا الأتحمي المرعبل. وضاف إذا هبت له الريح طيرت لبائد عن أعطافه ما ترجل. بعيد بمس الدهن والفلي عهده له عبس عاف من الغسل محول. وخرق كظهر الترس قفر قطعته بعاملتين بطنه ليس يعمل. فألحقت أولاه بأخره موفيا على قنة أقعي مرارا وأمثل. ترود الأراضي الصحب حولي كأنها عذار عليهن الملاء المذيل. ويركضن بالآصال حولي كأنني من العصب أدفى ينتحي الكح أعقل.